السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي، بغيت غير ندير واحد النداء لواحد الأخت بقات فيا، وماشي شفت الفيديو ديالها غير par hasard معاها الأم ديالها. أنا غادي نخليكم تسمعوا إلا سمحت لي هاد الأخت هادي، غير بقات فيا وبغيت ندير النداء ديالها وتسمعوا حتى نتوما شنو وقع لهاد الأخت مسكينة. هاد الأخت هادي اللي غادي نوريكم الفيديو ديالها وتسمعوا الشهادة مسكينة ديالها، وبقات فيا ما قدرتش نساعدها، ولكن ملي غتسمعوا الشهادة ديالها، يعني كانت طلعت مع داك اللي كيقولوا ليه الفقيه، طلعت معاه مسكينه في ال live كنطلعها، والناس مسكين مساكن تعاونوا معاها. حنا المغاربة معروفين بالكرم، تعاونوا معاها خوتنا المغاربة، صيفطوا ليها شي بركة. غنخليكم تسمعوا الشهادة ديالها. ملي شفت انا هذا الفيديو قسما بالله الا بقى فيا الحال، كنقول شوف هاد الناس لا حول ولا قوة الا بالله، ما كيعطيو للبلاد حتى شي حاجة وما كيفيدونا حتى شي حاجة. نشوفوا شنو كيديروا لهاد الناس الدراوش اللي ما فحالهمش، العكس ديال هاد خونا هاد اله اللي فرح المغاربة بواحد المبادرة وبين بزاف الحوايج. هذا هو اللي خصنا نوقفوا معاه، وما فحالوش مسكين، يعني معاون مع ولاد الشعب. وهاد السيد هذا اللي مسك عليه الله سبحانه وتعالى يبكي هاد الانسانة هذه اللي غادي تشوفوا الفيديو ديالها. علاش مسك عليه الله سبحانه وتعالى؟ الناس صيفطوا لها الهدايا، صيفطوا لها شي بركة، بغات حتى هي تفرح الام ديالها، وهي مسكينه مريضه، راه مبوشي لها واحد العرق ديالها في راسها. راه غتسمعوا الام ديالو وغتسمعوا الشهادة ديالها. نخليكم تسمعوا الشهادة ديالها بعدا. كما قلت لكم اخوتي، انا قلبي باقي ما بردش، انا مبقاش فيا الحال على الفلوس، انا بقى فيا الحال. علاش انا امنيتي كنت باغا نطلع نفرح الام ديالي، واخا نبقى شوية من الفلوس ديال الدواء، بعدا كنت غنشري بها الدواء، كنت غندير بها شحال من حاجة، حتى تبكيني حشومه عليه. وهذا الحال اللي خلاني انا فيها ماشي حشومه عليه. شنو؟ حسبي الله ونعم الوكيل فيه، حسبي الله ونعم الوكيل فيه. هي مسكينه راه مريضه، راه عندها عرق مبوشي في الراس. حكم عليا، علاش حكم عليا من الفيديوهات ديالي؟ علاش زعما انا كنكون صايبه شعري، كنكون طالقه شعري، هادشي علاش حكم عليا؟ شنو داك اللي كتقول فقيه؟ خوتي الله يرحم لكم الوالدين اللي كيدخلوا عنده، انا ماشي كنحاربو، انا ما كنحاربوش، بالعكس انا عمري حاربت شي حد. انا بقى فيا الحاج نطلع معاه، والناس دعموني، صيفطوا لي الناس هذيك البركة باش نمسخهم الله، صيفطوا لي. علاش غتحرمني منها؟ علاش غدوز لعندك انت؟ علاش شنو؟ واش ربي عطاك رزق لك واحد الرزق انت تحيد البنادم ما حشمش عليك؟ شنو الذنب ديالك؟ يجازيكم بخير. علاش يدير لها هادشي هذا؟ يعني الفلوس اللي صيفطوا لها الناس يتعاونوا معاها مساكن تحولوا في سميتو هوايا، العكس اللي هو اللي خاصو يتعاون مع هاد الانسانة، كيشوف فيها مسكينه مريضه في هذيك الحالة. لا حول ولا قوة الا بالله العظيم. هاد الناس هادو ما عرفناش كيفاش كتشوف واحد الانسان مسك عليه الله سبحانه وتعالى، ولكن ما كيشوفوش في واحد الناس اللي كيكونوا اش نقول. واش القناعة ما بقاتش حتى لهاد الدرجة؟ حشومه. كاين الانسان اللي ما كتلقى عنده حتى شي ريال وحامد الله وشاكره، وهاد الناس مسك عليهم الله سبحانه وتعالى، وكتلقاهم كيديروا الحالة في هاد الاشخاص هادو، هاد الناس اللي كيكونوا محتاجين. فين هي الانسانية؟ كنتمنى منكم تعاونوا مع هاد الانسان هادي، واللي شاف هاد الفيديو يبارطاجي ودخلوا عندها. الله يجازيكم بخير.